إخواني، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنحييكم من دوار زاوية سيدي بنور، البلد اللي عزيز عليا، اللي هي زاوية سيدي بنور، اللي تزيدت فيها وخلقت فيها، واللي هي بلدنا الحمد لله، اللي هي جماعة فريجة والمغرب ككل الحمد لله، اللي كننتموا لهذا الوطن العزيز. الإخوان، الناس اللي صدقوا على المقاطعة ديال المنتوجات الفرنسية، مزيان نزيدو نقاطعو، نزيدو نزيرو شي شويه. ولكن الاخوان اللي غنوصيكم عليه، حذاركم وحذري، نحن مسلمون. الانسان ما يتعدى، ما يقتل، ما يدير حتى شي حاجه اللي هي خبيثه. ولكن المقاطعه، نأيدوا المقاطعه. علاش؟ نربو ماكرون بدا كيتراجع شويه بشويه، كيتخلى على الهضره ديالو، كيبين لنا حنا الحمد لله المغاربه قويين وشجعان. هذا الموضوع ماشي هو موضوع اللي خصت اليوم بهذه الحلقه، ولكن الحلقه ديال اليوم اللي بنهضر لكم عليها هو تحيه الابطال المرابطين اللي في الحدود، في القرقارات، اللي كيدافعوا على الشعب المغربي، وكيدافعوا على الصحراء اللي هي ديالنا، وكيف يدافعوا على الاراضي ديالنا اللي الشمس كاينه على رؤوسهم، وصابرين الشموسات، وصابرين للرمل والعجاج. انا جيت من هذيك المنطقه وشفت العجاج اللي كتكون فيها، وشفت الغبار اللي كتكون فيها. المناطق الصحراويه الا ما كنتي كتصبر وعندك واحد القلب، ما يمكنش ليك باش الاخوان تصبر في هذيك الارض. تحيه للابطال ديالنا، الجنود ديالنا، تحيه لهم تحت السياده الملك محمد السادس نصر الله، القائد القوى المسلحه والقائد الاعلى في المغرب، والملك العزيز علينا واللي كنحبوه في هذه البلاد ديال المغرب. تحيه للابطال الاحرار اللي كيدافعوا، كيلبسوا القميص اللي هو باش يدافعوا علينا، وباش يخلونا نعيشوا في هذا الامان، وباش نكونوا في امان الله وحفظه. تحيه للابطال، كنشكرهم من هذا المنبر. وتحيه لجميع المرابطين. كاينين الاخوان اللي ماتوا في سبيل الله في هذيك الارض، كاينين الاخوان اللي تعضوا بالافاعي السامه، كاينين الاخوان اللي بزاف ديال المشاكل وقعت لهم داخل الصحراء، ولكن ما تخلوش على الارض ديالهم، اللي ما نقدروش نسمحوا في حبه واحده ديال الرمل. تحيه لكم، تحيه للابطال الاحرار، الجنود المجندين تحت الرايه ديال السياده ديالنا، اللي هي ويدافعون على الله الوطن الملك، وتدافعوا على الوطن ديالهم، كيدافعوا على الشرف ديالهم، كيدافعوا على بلادهم. كنشكرهم والحمد لله. باش عجبوني بروده الاعصاب يا اخوان، واحد البروده تيستفزوهم هذوك المرتزقه، ما خلاو ما دار معاهم. ولكن تبارك الله عليهم، كاينه الحكمه، كاينه الرزانه، كاين كلشي. علاش؟ لان الحمد لله كنمتلكوا واحد الملك اللي زوين، واحد الملك اللي تبارك الله عليه، اللي خلق وكيعرف كيفاش يسير الامور ديال الدوله. هنيئا لنا بهاد الجنود المجندين، وهنيئا لنا بهذوك الابطال الاحرار. وتحيه للقوى المساعده، الدرك الملكي، وجميع القاده ديال المغرب الصالحون، الناس اللي كيدافعوا على هذا الامن باش نعيشوا حنا في امان. تحيه لهم، الف تحيه. اذا الاخوان، نتجندوا وراء صاحب الجلاله من اجل الصحراء، من اجل الوطن ديالنا، من اجل هذه البلاد. اللي بغيت نقول لكم يا حكومه، يا سعد الدين العثماني، اذا تكون واحد الرزانه، واحد كذا، ساووا بين الناس، وحاولوا يدافعوا على الشعب الفقير اللي مسكين تا هو مضحي، وبغى الملك ديالو، بغى بلادو، وتيحب الوطن ديالو. ولكن الله يجازيك بخير السي العثماني، شوف هاد الفقراء، شوف هاد المساكين، هاد المحتاجين، ديروا لهم شي حل عليهم الضغوطات ديال الضوء، الماء، المرضى، الكريزيات، الناس مأزمه. ولكن الحمد لله اللي في المغاربه هو الشهامه والدفاع عن الوطن وراء الملك صاحب الجلاله. السي العثماني ثاني مره اخرى كنوصيك، حاول دافع علينا على المواطنين، ديروا شي حاجه لهاد المواطنين المساكين، شوفوا كيفاش تفكوا لهم. كاين ناس مرض، كاين بزاف د المشاكل. اذا الدوله منشغله مثلا مع القوى المسلحه والدرك الملكي والجندارم والبوليس وكذا الى اخره، مشغلين مع الصحراء ومع المشاكل ديال كورونا وهذا الشيء اللي كاين. اذا انتم كحكومه دافعوا على المواطنين، خدموا، ديروا شي حاجه، عطوا شي حاجه لهاد البلاد، بينوا لهاد المساكين. لا، الارامل كاينين، الايتام كاينين، المساكين كاينين. ولكن انا ماشي غادي جنود اللي هما مساكين كيضحوا من اجل البلاد، اللي غادي يجيو يوقفوا لينا هنا. نوض السي العثماني، نوض خدم، دير شي حاجه، بين للشعب، بين شي حاجه للمواطن.
ديروا شي حاجه زوينه، شي حاجه تخلي المساكين مرتاحين شويه، لان ديما نزلوا عليهم الدوكا الصاعقه، الماكله الصاعقه، الكريتيات، البروسيات. اذا نخفوا شويه على الشعب، والشعب الحمد لله كيبغي الملك ديالو، كيبغي البلاد ديالو. اذا ما نحرجوش اي واحد ذكرت لي المغرب يقولوا الله بلد جميل، بلد زوين، فيه الخيرات، ولاد الكرم، ولاد الخلق. ها هما الفرنسيين حدانا ساكنين، كاينين كنعرفوهم في المناطق هنا في تردان، في عيت عزاز، الحمد لله ساكنين مع هذاك الخبث ديالهم وتيتعداو كلشي، ولكن مع ذلك كتعاملوا معهم بحسن الخلق، لان علاش حنا مسلمين، ومع ذلك حنا ضعفاء فقراء ومحتاجين، ولكن نزيدوا راسنا لتحت. علاش؟ لان واحد اللي هو الرسول صلى الله عليه وسلم اللي علمنا الخلق، علمنا المعامله، علمنا السلوك، علمنا كيفاش نحترموا والدينا، الجار، الفقير، المسكين، الضعيف، الغني. اذا كيفاش نحترموا الجميع، وكل واحد يكون في المرتبه ديالو، من الغني حتى الفقير. اذا الله يجزيكم بخير كحكومه، تعاونوا مع الشعب ديالكم، تعاونوا مع المواطنين ديالكم، تعاونوا شدوا معنا في هذه الازمه هذه اللي كاينه. لان المشكل اللي وقع في داكشي اللي كان خص سيدنا في الدعم، كاين اللي يشد جوج د المرات، كاين اللي يشد ثلاثه، كاين اللي يشد مره واحده. هذا اشكال يعني في الشان التدبيري، الناس كيدبروا هذا الامر. علاش نعطي هذا جوج خطرات وهذا نعطي وحده وهذا نص وحده؟ لا، كلشي يكون سواسيه، كاين الغني، كاين الفقير، كاين كلشي. الناس اللي اغنياء عندهم فلوس ينتزعوا شويه من الشهريه ديالهم باش نزيدوا الحاجه اللي خصتنا، نزيدوا على الفقراء والمحتاجين. واسمحوا لي نطول في هذا الفيديو لان فيه الفائده، والكلام اللي لائق فيه الفائده نصنت لي ونسمع. اذا تحيه مره اخرى للجنود المجندين وراء صاحب الجلاله بالصحراء المغربيه. كنحييكم من هذا المنبر، كنحييكم من هذا المنبر، وكنحيي الشعب المغربي الصبور اللي كورونا زحفت عليه ونزلت المشاكل، ونزلت عليه الضوء، ونزلت عليه الماء، نزلت عليه بزاف ديال الامراض. الانسان مسكين يلا مدوز مع الطرف الخبز وما لقاش. اذا تحيه للشعب المغربي مره اخرى وراء صاحب الجلاله. اذا تحيه للجنود ديالنا الابرار، تحيه لكم والله، لا تحيه لكم على داك الصبر ديالكم، ولا ديك تقول باش كتفكروا وتابعين القرارات والقوانين ديال المجلس ديالكم للتدبير والاعلى والامم المتحده. حياكم الله، حياكم الله، حياكم الله. الله الوطن الملك.